السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحاضرة الثانية والثالثة والرابعة والخامسة من الفسلجة عملي. المحاضرة الثانية بعنوان الإلكتروكارديوغرام اللي هو تخطيط القلب الكهربائي. بداية طبعا كل المحاضرات يعني مو مطولة، صفحة صفحتين بالزايد يعني. فالمحاضرة الثانية تحكي عن جهاز ال ECG أو تخطيط القلب. بداية شنو هو التعريف مال هذا الجهاز؟ التعريف مالته هو عبارة عن هو test that measure the electrical activity of the heart. هو عبارة عن اختبار نقيس به الكفاءة أو الفعالية الكهربائية للقلب. It helps in diagnosing various heart conditions. يقول هو يفيد بتشخيص بعض الحالات القلبية. helps يساعد diagnosing تشخيص various مختلفة heart قلب conditions حال. فهو يساعدنا في تشخيص بعض الحالات المختلفة للقلب. شلون يشخص لنا إياها؟ By recording يسجل لنا the timing and strength of electrical signals as they pass through the heart. يقول هو عبارة شو يسوي لنا؟ يقيس لنا الوقت timing and strength وقوة electrical signals الإشارات الكهربائية as they pass through the heart. يقول هو يعني يقيس لنا القوة والوقت مال الإشارات الكهربائية من تمر خلال القلب. لأن الإشارات الكهربائية قلنا عليها بالمحاضرة الأولى إنه هي تمر وتنتقل من الأذينين إلى البطينين. فيقول هو يقيس لنا هذا الوقت وهاي القوة مال هاي الإشارات الكهربائية. بعدين عندنا طبعا التعريف مالته يعني ممكن يجيبه بس هو بسيط ما في شيء. بعدين عندنا سؤال how it works. شلون يعني كيف يعني آلية العمل مال هذا الجهاز شنو هي؟ شلون راح يسجل لنا هذا الوقت؟ شلون راح يسجل لنا هاي القوة إلى آخره؟ فممكن يقول how the electrocardiogram works. يعني كيف الجهاز التخطيط الكهربائي القلبي راح يشتغل، آلية العمل شنو هي. بداية حاطلنا يعني بآلية العمل small electrodes يعني أقطاب. electrodes يعني أقطاب، small صغيرة، أقطاب صغيرة كهربائية. electrode أقطاب كهربائية صغيرة شبيها placed on the skin of your chest, arms and legs. عبارة عن أقطاب كهربائية صغيرة تنوضع على جلد اللي موجود أو على يعني على البشرة مالتك، على منطقة الchest وعلى منطقة الارمز اليدين وعلى الليجز اللي هي القدمين. فالآلية مال العمل مالته مجموعة من الأقطاب الصغيرة، أقطاب كهربائية صغيرة placed تنوضع على الchest والارمز والليجز. شنو راح تسوي هاي؟ detect يعني راح تحدد لنا electrical signals produced by your heart each time and it beats. يعني راح يقيس لنا detect يقيس أو يحدد لنا electrical signals الإشارات الكهربائية المنتجة بواسطة قلبك في كل مرة ينبض بها. كل مرة يصير عندنا بيت، كل مرة يصير عندنا نبضة، راح يقيس لنا المقدار مال الإشارات الكهربائية. من يقيس لنا المقدار مال الإشارات الكهربائية راح يشخص يعني القلب جاي يشتغل بصورة صحيحة ولا لا. فآلية العمل تقدرون تكتفون بس يعني كتابة small electrodes placed on your chest or arms or legs وتقولون detect electrical signals of heart. عادي detect تحدد the electrical signals الإشارات الكهربائية يعني to the heart للقلب. عادي طبيعي نفس الشيء. what it shows يعني يقول شنو راح نشوف احنا من راح نسوي هذا التخطيط. شنو راح نشوف؟ The ECG جهاز electrocardiogram can show if the heart is beating too fast, too slow or irregularly. شنو معناتها؟ يقول الجهاز ما تخطيط القلب تقدر تشوف من خلاله إذا القلب جاي ينبض بصورة سريعة جدا اللي هو too fast أو بصورة بطيئة too slow أو بشكل غير منتظم irregularly يعني معناتها غير منتظم. irregularly يعني بشكل غير منتظم. فاحنا شنو راح نشوفه؟ راح نشوف التخطيط من خلال هذا التخطيط نعرف القلب إذا جاي ينبض بصورة يعني سريعة أو بصورة بطيئة أو بصورة irregularly يعني غير منتظمة. فيعني نقدر نشوف هاي يعني هذا الشيء اللي نقدر نشوفه من خلال هذا الجهاز. بقية الكلام يعني لا تنتبهوا له يعني هو المهم إن يعني شنو راح نقدر نشوف من خلاله نقدر نعرف ونشخص القلب إذا كان ينبض بسرعة أو ببطء أو بشكل غير منتظم. بقية الكلام it can also indicate if parts of the heart are overworked or too large
the cause of chest pain. يقدر يشوف من خلال أجزاء من القلب إذا كانت تشتغل بشكل overworked، يعني شغل مالتها أكثر من الطبيعي، جالس تشتغل يعني أكثر من طاقتها وأكثر من جهد، هذا يسبب لنا ممكن chest pain. يعني نقدر نشخص من خلال ال chest pain شنو سبب مالته. فهاي يعني هيك يعني اللي مكتوب ماذا يظهر عندنا بالنبضات القلبية، بس مجرد تعرفون إنه راح نشوف السرعة مال القلب ونعرف الأسباب مال الآلام. بعدين قال you may need an electrocardiogram if you have، يعني الحالات الكونديشنز اللي تقدر أو اللي لازم تروح تسوي بها تيست ال ECG، يعني الاختبار أو الفحص مال ECG، هي هاي الحالات. شنو هي؟ عندنا chest pain، إذا كان أكو ألم بالصدر لازم تروح تسوي ECG، أو ممكن يعني غالبا الطبيب راح يشخص إنه لازم تروح تسوي فحص ECG، فهي هاي الحالات الشائعة يعني. chest pain، dizziness أو dizziness يعني نفس الشيء اللي هي الدوار. وعندنا light headedness أو light headedness أو light headedness حتى تكون دقيقة. light headedness، عندنا light headedness يعني شلون نقول يعني هو نفس الشيء ترى، يعني همتين دوار، يعني تحس إنه أنت غير منتظم، يعني أكو شيء خطأ برأسك يعني، أو ألم مثلا. و confusion يعني اللي هو الارتباك أو الستريس مثلا أو ألم. فالديزينس واللايتedness والconfusion والchest pain. وعندنا pounding يعني القلب جاي البيت مالته يكون سريع جدا. skipping or fluttering heartbeat أيضا نفس المعنى، اللي هو يعني أكو خلل، يعني سرعة مثلا القلب جاي ينبض بشكل غير منتظم أو سريع، اللي هم كانت من pounding خفقان. نفس الشيء skipping و fluttering of the heartbeat نفس الشيء. والfast pulse يعني النبض أيضا سريع. فيعني هاي أغلب الحالات اللي ممكن يشخص بها. عندنا أيضا بالصفحة اللي بعدها shortness of breath، يعني التنفس مالتك يكون غير كافي، يعني ضيق تنفس، يعني ضيق بالتنفس اللي هو نفسيته tight thorax. وعندنا weakness or fatigue اللي هو يعني weakness يعني ضعف عام بالجسم، والفاتيج أو الفاتيج اللي هو الإجهاد. و reduced ability to exercise يعني مقدرتك على إجراء التمارين أو إجراء بعض الفعاليات الحيوية، مثلا تمشي تركض إلى آخره، تكون يعني أقل من الطبيعي، أقل من المعتاد. reduced يعني تقل، ability القابلية أو القدرة مالتك. ها بالنسبة لي الحالات. ممكن يقول what is the condition you may need an ECG if you have. فنعدد هاي الأعراض اللي ذكرناها. types of ECG أنواع اختبار يعني التخطيط القلبي الكهربائي أو electrocardiogram أيا كان. الأنواع مالته ممكن يجيب سؤال what is the types of electrocardiogram. فإحنا نقول 3 أنواع اللي هي resting ECG وstress ECG والholter monitor electrocardiogram. هذا النوع الأول وهذا الثاني وهذا الثالث. النوع الأول يعني لازم تكون أنت مستلقي بشكل، وتكون أنت يعني rest يعني في حالة راحة، مستلقي طبيعي، ويسوون هذا الاختبار. الثاني stress ECG يعني لازم أنت تكون خاضع لجهد أثناء الفحص. يعني شنو هاي؟ بالحالات اللي أنت يعني بصورة طبيعية ما بيك أي شيء، ماكو أي ألم بالصدر، ماكو أي ألم بالقلب، أنت أصلا الحالة مالتك أثناء عمل جهد معين راح يصير ألم بالقلب أو ألم بالصدر. فهنا يسوون الستريس ECG أو الستريس إلكتروكارديوغرام، يعني تخضع لي جهد، تسوي تمرين أيا كان، ويسوون هذا الاختبار أثناء هذا الجهد مالتك حتى يعني يعرفون التشخيص الدقيق. والهولتر مونيتور يعني المدة طويلة، مثلا 24 إلى 48 ساعة، يعني من يوم إلى يومين تكون أنت مرتدي الجهاز بصورة طبيعية. فرح يقيسون record heart activity over a longer period، يعني لمدة طويلة راح يقيسون الفعالية مال القلب، يعني راح يقيسون الفعالية مال القلب خلال يوم أو يومين كاملات. يعني حتى إذا بالفترة مال راحة ما طلع أي شيء بالاختبار، وحتى بالفترة مال الجهد ما طلع أي شيء بالاختبار،
يشوفون يعني لمدة يوم أو يومين، يعني مدة طويلة، يقيسون من خلالها يعني الجهد مالتك، يشوفون بها فترة أنت يعني صار أكو خلل بالقلب مالتك إلى آخره. فالresting ECG done while you are lying down، يعني يسوونه عندما تكون أنت مستلقي. والثاني الستريس يكون while you are exercising، يعني عندما تقوم أنت بممارسة تمرين أو أيا كان. والثاني قلنا record heart activity over a longer period، يعني يخلونه من 24 إلى 48 ساعة ويقيس لنا الفعالية مال القلب. بعد عندنا ال part of ECG explained، يعني عندنا الأجزاء مال النبضة اللي موجودة بالمخطط مال القلب الكهربائي. طبعا المخطط اللي هو هذا يقصدون، هذا اللي هو PQRST مراتب فيه. ف PQRST هاي يعني الموجة الطبيعية normal wave of the electrocardiogram. فيعني النبضة الطبيعية تظهر بهذا الشكل بهذا الجهاز. خلينا نعرف شنو هو هذا البي، شنو هذا الانحناء، نعرف شنو هو الكيو، شنو هو الار، شنو الاس، وليش يعني مسوينها بلون يعني مخليها على شكل مخطط، ليش كاتبين كيو ار كومبلكس، ليش كاتبين المعقد او المركب مال كيو ار اس، وشنو هذا البي ار سيجمنت، شنو هاي الفترة بين البي والار، شنو الفترة ما شنو هذه. فيعني نعرفهن بهاي الصفحات اللي قبلها اللي هي هذه parts of the electrocardiogram explained. فعندنا بداية ال P اللي هي تكون هكذا. شنو هاي ال P؟ ال P تمثل عندنا اللي هم كاتبين represent و appearance يعني شنو هي تمثل، شنو تمثل يسمونها represent. وال appearance يعني شلون يكون شكلها بالمخطط. فال P هي عبارة عن atrial depolarization يعني الاتريال يقصدون بها الأذينين، depolarization يعني اكو إشارة كهربائية راح توصل للأذين. يعني الأذين من تجي إشارة كهربائية وينقبض، هاي الفترة أو هذا يعني راح يطلع عندنا بالمخطط يسمونه P wave. فالفترة اللي يجي بها إشارة كهربائية للأذين وينقبض يسمونها ال P wave، اللي هي عبارة عن atrial depolarization. يعني إذا قال عدد الأجزاء مال ECG واشرحها، فإحنا نقول أولاً P wave وهي عبارة عن atrial depolarization. شلون يكون شكلها؟ small upward deflection يعني يكون هيك يعني شيء منحني. small upward يعني يكون يعني small صغير، و upward up يعني يقصدون شيء للأعلى. word يعني upward يعني انحناء صغير. upward small upward deflection يعني انحناء صغير للأعلى. ال PR interval وين صار هاي ال PR interval؟ ال PR interval اللي هي هذه الفترة بين ال P بين ال R اللي هي أعلى شيء. فال PR interval شنو هي؟ سويها بالهايلايت. ال PR interval represent هي a time for impulse to travel from atria to ventricles، يعني الوقت اللازم للبولز اللي هي النبضة أو الإشارة الكهربائية، الوقت اللازم حتى تنتقل من الاتريا للفنتريكل، الوقت اللازم هاي الكهربائية القلبية. هسه مو هذا القلب، هنا أذينين وهنا نبطينين، فالكهربائية القلبية اللي موجودة هنا الوقت اللازم حتى تنتقل من الأذينين للبطينين يسمونها PR interval. فال PR interval هي عبارة عن time for impulse to travel from atria to ventricle. ايش قد تكون المدة مالتها؟ 0.12 إلى 0.20 سكند، يعني من 12 جزء بالثانية إلى 20 جزء بالثانية، يعني تقريبا ربع ثانية. هاي بالنسبة لل PR interval. أما ال QRS complex يعني التركيبة مال هاي المجموعة مال ال QRS هي هذه ال Q، هذا خلي نمسح هاي الخطوط. عندنا هذه ال Q وهذه ال R وهذه ال S، المجموع مالتهم يسمونه QR complex، مجموعة QRS complex. شنو هاي ال QRS complex؟ شنو تمثل عندنا؟ ال QRS complex هي تمثل
الventricular depolarization. ventricular depolarization إذا تلاحظون عندنا ال P wave هو ال atrial depolarization، أما ال QRS هي مثلا ال ventricular depolarization، يعني الإشارة الكهربائية من صارت بالبطينين بالأذينين عفوا اللي فوق، من صارت بالأذين وانقبضت صارت عندنا ال P wave. من راحت الإشارة الكهربائية للبطينين، المدة الزمنية اللي راحت بها من الأذين للبطينين سميناها PR interval. البطينين وصلتهن إشارة كهربائية، من انقبضن وصلتهن إشارة كهربائية، شو يسمونها؟ ventricular depolarization اللي هي QRS complex. واضحة أعتقد. الappearance الشكل مالتها تكون series of 3 deflections، هي عبارة عن 3 أنواع من المنحنيات. عندنا QRS، في عندنا 3 منحنيات QRS. duration تكون الوقت مالتها less than 0.12 سكند، هي عبارة عن 12 جزء من الثانية، أقل من ربع ثانية. ventricular depolarization إذا تلاحظون أقل من المدة الزمنية من انتقال الإشارة الكهربائية. أكيد ال P wave تكون أقل منها، لهذا السبب ما موجود المدة الزمنية. هاي بالنسبة لل QRS complex. بعدين عندنا ال ST segment. ST segment شنو هي ال ST segment؟ بالرسم عندنا ال ST segment، نطلع صفحات. وين ال ST segment؟ هذه الفترة بين هذا الاس وبين هذا التي اللي هي هنا، هذا الفراغ، هذا المنطقة اللي تكون مستقيمة ما بيها أي ديفليكشن، هاي يسمونها ST segment. شنو هاي ال ST segment؟ ال ST segment شنو تمثل وشنو المظهر مالتها؟ ال ST segment تمثل إن ال period between ventricular depolarization and repolarization. شنو معناتها؟ يعني الفترة بين ما الفنتريكولر وصلت لها النبضة الكهربائية، الإشارة الكهربائية، وسوت repolarization يعني واستقطبت مرة ثانية. أما الappearance عندنا اللي هي تكون flat، يعني تكون مستقيمة ما بها أي deflection، وتكون isoelectric line يعني يكون بها الإشارة الكهربائية iso، يعني تكون شلون نقول متساوية، يعني على طول هذا الخط تكون الإشارة الكهربائية متساوية ويكون شكلها مسطح. فهي الفترة بين ventricular depolarization repolarization. هاي بالنسبة لي ST segment. أما T wave شنو هي T wave؟ T wave اللي هي هذه الانحناء الثاني اللي تلاحظونه، هذا T wave يعني موجة. انتم تعرفون الموجة تكون يعني بشكل يعني انحناء، فيسمونها T wave. T wave شنو هي؟ شنو تمثل عندنا؟ تمثل ventricular repolarization، يعني البطينين من صار بيهن depolarization أول مرة، بعدين صار بيهن repolarization مرة ثانية، صار بيهن هذا الانقباض، فهذا يمثل عندنا T wave. ويكون أيضا small و upward deflection، نفس المواصفات مال ال P wave، small و upward deflection. بعدين عندنا ال QT interval. إذا تلاحظون الانترفال دائما من يقولون انترفال يعني عبارة عن مدة زمنية، هو الانترفال. فالQT interval وين الQ؟ هاي الQ احنا قلنا الQ شنو تمثل عندنا؟ لحظة باللون الأزرق. هاي الQ قلنا الQ شنو تمثل عندنا؟ الQ هي بداية الفنتريكولار ديبولاريزيشن، هي بداية الانقباض مال الأذينين البطينين عفوا. وبين التي اللي هي قلنا هي الفترة اللي يصير بها repolarization للفنتريكولار. الفترة بين الQ وبين التي الQT يسمونها QT interval. شنو هي هاي الQT interval اللي قلنا عليها أي شيء بي interval يعني مدة زمنية؟ هو عبارة عن total time for ventricular depolarization and repolarization، يعني الفترة بين الاستقطاب، يعني اجت الإشارة الكهربائية وإعادة استقطاب، راحت هاي الإشارة الكهربائية واجت مرة ثانية، أو صار يعني عندنا انقباض بالبطينين يسمونه repolarization. فالفترة الكلية مال depolarization ويا repolarization يسمونها QT interval. واضح؟ وهاي الفترة الزمنية كلها تكون less than 44% سكند، يعني تقريبا أقل من نصف ثانية. هاي بالنسبة لي QT interval. عرفنا شنو هي.
بعدين عندنا ال RR interval هي عبارة ال RR interval هي عبارة عن time between two consecutive air waves. يقول الفترة الزمنية بين موجتين بهن حرف R Q، شوف هو P Q R R اللي هو هذا. الفترة بين ال R هذه والموجة اللي بعدها اللي بيها R، الفترة الزمنية بين موجتين متتاليتين يسمونها RR interval. الوقت اللي بين هاي ال R وبين ذيك ال R يسمونه RR interval. بعدين عندنا ال U wave. شوفوا اخوان ترى لحد الآن يعني لحد هذه اللي هي ال QT interval انتهت الموجة، يعني انتهى الكلام على الموجة مالتنا اللي موجودة عندنا بالمخطط، يعني بس ذني. الكلام اللي بعده ال RR هي عبارة عن موجتين، يعني صارت هاي موجة والموجة اللي بعدها هاي R بها، هذه R وهذه R. الفترة الزمنية اللي بيناتهن يسمونهن RR interval. زين شنو فائدة هاي ال RR interval؟ used to calculate heart rate، نحسب من خلالها الهارت ريت اللي هو معدل ضربات القلب. زين اليو ويف، شنو اليو ويف عفوا، وليش كاتبين بين قوسين if present؟ if present يعني اليو ويف احنا مو قلنا PQRST؟ اذا صارت يو هم مسوينها بشكل تركيب مع حرف ابجديه PQRST، فيقولون اذا طلعت عندنا يو وموجة يسمونها يو، شنو هي؟ يقول هي عبارة عن repolarization of Purkinje fibers or papillary muscles. شنو معناته؟ يقول إذا صار عندنا إعادة استقطاب بالألياف مال بيركنجي اللي هي المحيطة بالقلب، هاي الألياف إذا صار بها إعادة استقطاب أيضا أو بالعضلات papillary muscles بهاي العضلات، راح يطلع عندنا اليو ويف اللي هي small upward deflection following T wave. يقول هي عبارة عن انحناء صغير صاير بعد التي، يعني هاي التي ويف يصير عندنا هنا مدة زمنية ويطلع عندنا هذه اليو ويف. هاي اليو ويف هاي إذا طلعت عندنا، يعني هاي تصير فقط في حالة إعادة استقطاب البركنجي فايبرز. وهذه الموجة الطبيعية اللي قلنا عليها، وهذه الرسمة. أما هنا هاي المواضع مال الأقطاب، المهم اللي تعرفونه بالمواضع مال الأقطاب هو قال بس الاطلاع، مجرد تعرفون على التشيست، على الصدر كم عدد الأقطاب اللي نضعهن 6 أقطاب، وعلى الليجز، على الليجز اللي هي القدمين نضع 2 أقطاب، وعلى الارمز على اليدين نضع 2 أقطاب. فهنا مجموعهم تقريبا 10 أقطاب، 10 أو 9 أقطاب. هاي بالنسبة لي المحاضرة الثانية. المحاضرة الثالثة تحكي عن الكارديك سايكل. كارديك سايكل يعني الدورة القلبية، يعني القلب مال النبضة، يعني القلب كان مسترخي، بعدين القلب اجى دم، بعدين القلب انقباض، الدم منين انتقل من الأذين للبطينين، من البطينين راح للشرايين وكذا، فكل هاي يسمونها الدورة القلبية. هاي بها مجموعة خطوات. يعني الدورة القلبية شنو هي؟ وجاب تعريفها أعتقد بكويز، قال what is the cardiac cycle أو define the cardiac cycle، اللي هي هذه the cardiac cycle. شنو هو التعريف مال الدورة القلبية؟ هي عبارة عن the sequence of events in the heart from one heartbeat to the next. يعني هي عبارة عن sequence. شوفوا اخوان، sequence يعني شيء متتالي، يعني شيء متتابع، شيء ورا شيء جاي يصير، أحداث متتابعة متوالية يسمونها sequence events. يعني sequence of events هي مجموعة من الأحداث المتتالية in the heart بالقلب، أكيد احنا جاي نحكي عن القلب. from one heartbeat to the next، يعني الأحداث اللي تصير بهاي النبضة مال القلب للنبضة اللي بعدها، هاي الأحداث المتتالية اللي جاي تصير المتشابهة يسمونها cardiac cycle، الدورة القلبية. شنو احنا عندنا دورة حياة، يعني هذا المخلوق يجي بعدين ينجب أطفال، بعدين هو يموت يعني كذا، فيعني أكو دورة، أكو sequence event، يعني sequence events يعني مجموعة أحداث متتالية وهكذا. فهي sequence of events in the heart from one heartbeat to the next. بس شنو تشمل لنا؟ It includes the phases of contraction systole and relaxation diastole of the atria and ventricles. يعني يقول هي تشمل لنا the phases يعني يقصد بها المراحل of contraction، يعني هو يشمل لنا، تكونوا تكتبون it includes تشمل contraction systole relaxation diastole مال الاتريا والventricle، يعني البطينين والأذينين من يصير بهن انقباض ويصير بهن استرخاء، المجموع مالتهن كلهن أذني يكونن عندنا الكاردياك سايكل.
هاي بالنسبة للتعريف مال كاردياك سايكل جابه، يعني أكيد ممكن يجيبه بالامتحان يوم غد. المهم عندنا أول خطوة اللي هي الدايستول. أول خطوة عندنا الدايستول، عندنا أول خطوة الدايستول، ثاني خطوة الاتريال سيستول. الأول شوفوا إخوان، الدايستول اللي بالبداية يعني الاسترخاء، الاتريال سيستول يعني الانقباض مال الأذينين، وعندنا ثالثا الفيرست فنتريكولار سيستول يعني انقباض البطينين. بعدين عندنا رابعا اللي هي ventricular diastole اللي هو استرخاء البطينين. فيعني هي هاي الخطوات. هو ايش قال الأستاذ؟ قال إنه هاي الخطوات الأربعة تقدرون تكتبونها أو تكتبون ال detailed phases of the cardiac cycle. نقدر نكتب ال detailed phases اللي هي هذه، أو نكتب الخطوات اللي راح نقراها هسه بعد شوي. فالدايستول أول شيء الخطوة مال الاسترخاء شنو هي؟ الدايستول أو الاسترخاء هو عبارة عن atria and ventricles are in relaxed state، يعني الأذينين والبطينين يكون in relaxed state، يعني في حالة استرخاء الأذينين والبطينين. مثلا عندنا المرحلة الأولى من الدورة القلبية اللي هي الدايستول. شنو يصير بها؟ هسه عرفنا إنه الأذينين والبطينين شنو الحالة مالتهم. شو راح يصير بها؟ blood flows from the veins into the atria. يقول الدم راح يجينا من الأوردة الرئوية أقصد أكيد إلى الأذينين. شنو هذا؟ شو يقصد بهذا الكلام حتى تعرفون؟ هذا القلب، هذا مثلا القلب، وهاي الأذينين وهاي البطينين. هاي هنا عندنا الأتريا وهاي الأتريا، وهنا عندنا الفنتريكل وهنا عندنا الفنتريكل. أكو عندنا مجموعة من الأوردة الرئوية، مجموعة من الأوردة الرئوية يجيب لنا الدم المؤكسج يدخل مننا للأذينين. فهو جاي يقول هنا، يقول حسب هاي الحالة مال الاسترخاء ماكو دم موجود في القلب. البلد فلو هذا الدم يجيب هاي الأوردة. هاي هنا عندنا الفين، فشنو قلنا؟ blood flow from the vein into atria. الدم وين راح يجي؟ من الأذينين إلى عفوا من الأوردة الدم راح يجي إلى الأذينين. from vein into atria. واضحة يعني من هذا الفين اجوا يا دم أكيد طب الأتريا طب الأذينين. فأول مرحلة دايستول الأذينين والبطين يكونوا مسترخيات لما بيهن أي دم يكونوا ريلاكس. فبعدين شو راح يصير؟ الدم راح يجي وينتقل ويجري من الفين من الأوردة إلى الأتريا. هاي واضحة الخطوة الأولى. بعدين عندنا الأتريال سيستول يعني انقباض الأذينين. شنو هو هذا؟ يقول الأتريا contract to push blood into the ventricles. يقول الأذينين راح ينقبضن حتى يدفعن الجريان مال الدم إلى البطينين. يعني الأذينين راح يصير بهن انقباض ودفع للدم إلى البطينين. تمام؟ بعدين يقول ال atrioventricular valves close to prevent backflow. ويقول اكو عندنا صمام اسمه ال atrioventricular valves. اكو صمام اذا تلاحظون اسمه atrioventricular. atrio يعني شيء يخص الأذينين، والventricular شيء يخص البطينين، والvalves يعني صمام. فيقول اكو صمام بين صمامات عفوا valves هو يعني مسوي جمع. فيقول الصمامات اللي موجودة بين الأذين وبين البطين شبيهن؟ close ينغلقن to prevent backflow حتى يخلي الدم ما يرجع من البطين يرجع للأذين. شنو هاي الخطوات؟ هسه أنا حكيتها لكم بس يعني إذا حفظتها راح تنسونها. يعني هنا جاي يقول نسويها باللون الأحمر بما أنه أكو دم بمؤكسج جاي يجي. فهذا القلب أيضا نفس الخطوات، هذا القلب نفس الخطوات. احنا مو قلنا هنا عندنا فين، احنا مو قلنا هنا عندنا فين أو أوردة. الأوردة مو دخل بهن دم إلى البطينين الأذينين عفوا. هاي الأذينين صار بهن دم. تمام؟ إيش راح يصير بهن؟ راح يصير بهن push. هنا يقول atria contract يعني هاي الأتريا إيش راح يصير بها؟ راح يصير بها contract. يصير بها contract يعني يصير بها انقباض. من صار بها انقباض الدم وين راح يروح؟ push blood راح يندفع الدم into ventricles، راح يروح الدم إلى البطينين. فصار عندنا شنو هنا؟ دم. زين الدم يعني هيك موجود يعني بشكل يعني حرية هيك ينتقل من الأذينين للبطينين؟ لا، اكو عندنا هنا صمامات هنا يسمونهن ال AV valve.
شنو هاي الاي في فالف؟ هاي الصمامات هاي تنغلق close to prevent حتى تمنع عنا الباك فلو، يرجع الدم الى البطينين. يعني هذا الدم بعد ما يقدر يرجع للاترية، بعد ما يقدر يرجع. هاي توضيح هاي الخطوة. بعدين عندنا ثالث خطوة اللي هي الventricular systole، يعني البطينين راح ينقبضن. ايش راح يصير عندنا؟ احنا اول شيء نحكي الخطوات بعدين نوضح حتى ما تنسونها. The ventricles begin to contract، هنا البطينين راح ينقبضن. بعد blood is pushed، راح الدم ينضخ او يندفع into the arteries، الى الشرايين اللي هنا الايورتا والبلمونري ارتري. شنو معنى هذا الكلام؟ يعني هسه شنو بس جاي نحكي يعني شنو هو هذا؟ يعني جاي يقول هذا الدم، هسه هنا عندنا هذا القلب، الدم انتقل من الأذينين للبطينين، البطينين هنا صار بهن دم، يعني أيضا راح ينقبضن. أيضا الفنتريكل راح يصير بهن contract. قال هنا الفنتريكل begin to contract، أيضا البطينين راح ينقبضن. طبيعة الحال الدم ما راح يبقى. زين وين راح يروح الدم هذا؟ انتم اذا تعرفون او شايفين الرسم مال القلب، هنا عندنا ايورتا، هنا عندنا ايورتا، هنا عندنا شريان ابهر، هنا هذا ايورتا. هذا شنو فائدته؟ خلينا نسوي باللون الازرق احسن. هنا ايورتا، وعندنا ايضا البلمونري ارتري. هاي الشرايين الدم راح يروح من البطينين، يعني من راح ينقبض راح يروح الدم الى الايورتا، وبالتالي يروح لكل الجسم. فهذا يسمونه الخطوة الثالثة اللي هي ventricular systole أو انقباض البطينين. يعني إذا تلاحظون الدم اجى كان القلب بحالة استرخاء، بعدين الدم اجى من الفين من الأوردة، راح طب بالأذينين، الأذينين انقبضن وراح الدم إلى البطينين، وكو عندنا atrioventricular valve، عندنا صمام ما يخليه يرجع. بعدين البطينين أيضا انقبضن، فراح الدم إلى الأيورتا والبلمونري ارتري، فبعد ما كان موجود بالبطينين راح إلى كل أنحاء الجسم. بعدين عندنا رابع خطوة اللي هي ventricular diastole، اللي هي يعني الاسترخاء مال البطين. شنو هاي الحالة؟ ventricles relax، مبينة diastole يعني استرخاء، فيقول البطينين يكونوا مسترخيات and return to the normal state، راح يرجع لوضعنا الطبيعي. الدم اللي كان موجود بيهن اللي جاهن من الأذينين ضخنا وراح إلى بقية أجزاء الجسم، رجعوا البطينين إلى حالتهم الطبيعية. بعدين كاتبين blood flows again into the ventricles، يعني الدم راح يجري مرة أخرى إلى البطينين من الأذينين. يعني راح تتكرر الدورة اللي ذكرناها أول 3 خطوات راح تتكرر مرة أخرى. راح يروحن أيضا في حالة استرخاء، بعدين الدم أيضا راح ينضخ من الأوردة يروح للأتريا، من الأتريا يروح الفنتريكل، وهكذا. فهاي يعني الخطوات. فهسه الخطوات إذا نراجعهن، قلنا أولا الأذينين والبطينين بحالة استرخاء، بعدين الدم يجي من الأوردة يروح للأذين أو للأذينين، بعدين الأذينين راح ينقبضن وراح يضخن الدم إلى الفنتريكلز. بعدين أكو عندنا صمام اسمه الAV valve، هذا راح ينغلق ويمنع عنا رجوع الدم إلى الأذينين مرة أخرى، اللي هو انضخ الدم من الأذينين وين راح؟ قلنا into ventricles. عندنا بعدين البطينين من جهة الدم راح أيضا يبدأ بالانقباض، وراح يضخن الدم إلى الشرايين اللي هي الأيورتا. هو الدم إجا من الأوردة، بعدين راح يروح للشرايين اللي هنا الأيورتا والبلمونري ارتري. بعدين البطين راح يسترخي ويرجع لحالته الطبيعية. بعدين الدم again مرة أخرى راح يجي لي يعني للبطينين من الأذينين، وهكذا راح تنعاد الدورة القلبية. هاي بالنسبة للدورة القلبية. بعدين عندنا detailed phases of cardiac cycle، اللي هي الخطوات اللي تكون يعني نسويها بشكل مفصل. هي نفس الخطوات ترى، يعني بالضبط نفس الخطوات، بس راح تجيني بشكل أسرع، مو بتفصيل نفس الخطوات اللي بالبداية. تقدرون تكتبون detailed phases، وتقدرون تكتبون اللي الخطوات اللي بالبداية الأربعة، نفس الشيء هنا. ثاني خطوة شي يقول heart valves are closed when blood enters the atria from pulmonary and systemic veins.
يعني يقول هنا الصمامات من القلب راح تنغلق. الخطوة الأولى هي complete diastole يعني استرخاء كامل. الصمامات من القلب تكون مغلقة والدم يدخل إلى الأذينين من البلمونري and systemic veins. الدم شوفوا إذا تلاحظون أيضا الدم دخل عندنا إلى الآتريا. منين إجانا؟ من البلمونري والسيستميك فين، من الفين أيضا من الأوردة. الخطوة الثانية atrial and ventricular diastole اللي هو استرخاء الأذينين والبطينين. ال AV valves open. هنا عندنا الصمام راح ينفتح ال AV valve اللي هو بين الأذينين والبطينين، والدم راح يجري ويروح من الأذينين into the ventricles إلى البطينين. بعدين عندنا الاسترخاء مال الأذين شنو هو؟ يعني الاتريا and contract راح تنقبض الأذينين ويضخن الدم إلى البطينين، والصمام راح ينغلق بعد ما الدم مر من خلاله after the blood passes through. بعدين semilunar valves عندنا يعني صمامات اسمها semilunar valves open to allow blood to exist into the aorta. اكو عندنا صمامات اسمها semilunar valve. هاي الصمامات وين موجودة؟ بين البطينين، هاي البطينين وهاي الايورتا او البلمونري ارتي، بين هاي الشرايين. اكو هنا عندنا صمام بين البطينين وبين هاي الشرايين يسمونه السيميلونر فالف. هذا راح ينفتح حتى الدم يطلع من البطينين ويروح الى الشرايين، يروح الشرايين الدم اللي هو يروح للجسم كله اكيد. بعدين the ventricle contract strongly. بعدين راح ينقبض بشكل قوي هاي البطينين ويضخن الدم الى الشرايين. نفس الخطوات، بس الشيء الوحيد اللي ينضاف اللي هو السيميلونر فالفز، اللي هو صمامات السيميلونر اللي تكون موجودة وين؟ بين الفنتريكل وبين الارتري، بين الشرايين وبين البطينين. زين والاترو فنتريكولر وين موجود؟ فالف هذا وين موجود؟ موجود بين الاذينين وبين البطينين. بعدين عندنا كاردياك دايناميك. شنو الكاردياك دايناميك؟ يعني الديناميكية، ملخص نقدر نقول للخطوات اللي راحت. هذا حفظ اكيد، اعتقد جاوب بالكويز ايضا. إذا قال what is the phases أو what is the steps of the cardiac cycle، يعني ما هي الخطوات أو ما هي المراحل بالدورة القلبية، تذكرون اللي ذكرناهم بالأعلى، ذني اللي ذكرناها وشرحناها قبل شوية، قال 1 2 3 4. إما شرحنا detailed أو اللي قبلها، واحدة منهم، أي واحدة طبيعي عادي. الكاردياك دايناميك تقريبا ملخص. الأذينين شو يصير بهم؟ يستلمون الدم من الأوردة ويضخنه للبطينين بس. الفنتريكل اللي هي البطينين شو يصير بهن؟ يستلمون الدم من الأذينين ويضخنه للشرايين. receive blood from the atria, push blood into arteries. بعدين عندنا الفالفز اللي هي الصمامات اللي موجودة عندنا، قلنا صمامين atrioventricular valve atrioventricular valves atrioventricular valves و semilunar valves. قلنا atrioventricular شنو فائدته؟ يمنع عنا الرجوع مال الدم prevent backflow into the atria إلى الأذينين، يعني الدم ورا ما راح البطينة يمنع عنا رجوعه إلى الأذينين. السيميلونر فالف اللي هو قلنا موجود بين البطينين وبين الشرايين، هذا يمنع عنا رجوع الدم إلى البطينين prevent backflow into the ventricles. بعدين عندنا هنا هاي الصورة للدورة القلبية. هذا بالنسبة للمحاضرة الثالثة. المحاضرة الرابعة بعنوان، صار الوقت 38 دقيقة. المحاضرة الرابعة بسيطة، تحكينا عن الصوت مال القلب اللي هو اللوب دوب. فعندنا هنا الهارت ساوندز، يعني الأصوات اللي موجودة داخل القلب. هنا صوتين S1 و S2. S1 يعني يقصدون ب الساوند، أو عفوا كتبتها غلط، يعني يقصدون الساوند 1 يعني الصوت الأول، والS2 يقصدون بها الساوند 2 يقصدون بها الصوت الثاني. فالأصوات مال القلب شنو هي؟ نمسح هذا الكلام شوية. الهارت ساوندز، الأصوات مال القلب arise from closing of heart valves and blood flow during the cardiac cycle. يقول الأصوات مال القلب منين ناتجة من انغلاق الصمامات الموجودة داخل القلب، الصمامات اللي ذكرناها قبل شوية. هنا أكو أكثر من صمام، ترى مو بس ال AV والسيميلونر، أكو أكثر من صمام أخذناهم بالمرحلة الأولى. يقول هاي الصمامات من تنغلق والدم يجري بالدورة القلبية بالكارديك سايكل اللي ذكرنا مراحلها قبل شوية، الدم أثناء جريانه وأثناء انغلاق الصمامات، هذا راح ينتج لنا الهارت ساوند اللي هنا راح نذكرهن ونعدد واحد. أكو عندنا صوتين رئيسيات في القلب.
there are two main sounds. مثلا يقول عدد enumerate the main sounds of the heart and explain every one of each other. واشرح أي واحدة من هذين الصوتين أو اشرح صوتين يعني بشكل عام. عندنا الصوت الأول والصوت الثاني first sound و second sound. الفيرست ساوند اللي هو الصوت الأول والسكند ساوند الصوت الثاني شنو هو؟ known as loop sound. أما السكند ساوند يسمونه dub sound. فالصوت الأول اسمه loop والثاني اسمه dub. loop. الصوت الأول اللي هو loop occurs with the closure أو closure نفس الشيء closure أو closure of atrioventricular valves. بسيطة هاي، يعني الصوت الأول ينتج من انغلاق الصمام الأول اللي هو atrioventricular valves. واضحة بسيطة. فاللوب شنو هو؟ اللي هو أول صوت اللوب هو عبارة عن انغلاق atrioventricular valve. زين يعني الصوت الثاني قلت الصوت المهم. الصوت الثاني شنو هو؟ الدب هو عبارة عن closure of semilunar valve. يعني هو عبارة عن انغلاق الصمام الثاني اللي درسناه بالمحاضرة اللي قبلها مال cardiac cycle اللي هو semilunar valve. من ينغلق هذا الصمام الثاني راح يطلع عندنا الصوت الثاني اللي هو الدب. فاللب هو انغلاق الاي في valve والدب اللي هو انغلاق semilunar valve. بعدين شنو كاتبين عندنا؟ كاتبين coincides أو coincides with the start of ventricular systole. يعني جاي يقول coincides يعني يقصد يعني بنفس الفترة الزمنية اللي يصير بها الventricular systole الانقباض مال البطينين اللي هو الخطوة الثالثة. يقول بنفس الوقت مال بداية هذا الانقباض coincides يعني يتزامن الصوت مال اللب يصير بنفس الوقت اللي يصير به انقباض البطينين. يعني هاي معلومة ثانية أهم شيء أنتم عندكم تعرفون هذا اللي هو أول صوت اسمه لوب وهو عبارة عن انغلاق الاتريوفنتريكولار valve. بعدين هو أعطانا معلومة قال coincides with the start of with ventricular systole يعني ويا الانقباض مال البطينين راح يصير عندنا الصوت مال لوب. يعني مجرد معلومة مو شيء مهم. بعدين قال بعدنا coincides عندنا coincides with the start of ventricular diastole قال الدب الصوت الثاني اللي هو عبارة عن انغلاق السيميلونر فالف. نقول هذا بنفس الفترة الزمنية اللي يصير بها الفنتريكولار دايستول اللي هو استرخاء البطينين اللي هو الخطوة الرابعة. فيعني ما بين شيء. فإذا نسويه المقارنة حتى تحفظونهم يعني هذا الصوت الأول هو أعتقد جاب compare between the S1 and S2 sound مقارنة بين الصوت الأول والصوت الثاني. الصوت الأول شنو هو لوب. سويه على شكل مقارنة. الصوت الأول اسمه لوب. الصوت الثاني شنو اسمه دب. بسيطة. بعدين شنو عندنا ال S1 هو عبارة عن ال IV هو عبارة عن تقدرون تكتبون close the IV valve يعني هو عبارة عن انغلاق ال IV valve. أما الصوت الثاني هو عبارة عن close انغلاق the ال semilunar valve يعني انغلاق الصمام السيميلونر. بعدين هذا يكون coincides يعني يصير بنفس الفترة الزمنية اللي يصير بيها الفنتريكولار البطينين يصير بيهن سيستول. بعدين قال هذا يصير بنفس الفترة الزمنية coincides نفس الفترة الزمنية للفنتريكولار البطينين يصير بيهن دايستول يصير بيهن استرخاء. هاي يعني إذا جبت مقارنة يعني بس مجرد تكتبون هذا المقارنة. هاي عندنا ال S1 وهذا ال S2. ال S1 هي عبارة عن لوب والثانية دوب وذي close the AV valve. هاي close the semilunar valve. هاي coincides ventricular systole وهاي coincides the start of ventricular diastole اللي هو حاطنه هنا tricuspid mitral. يعني هاي رسومات يعني عن اللوب وعن الدب مو في شيء ما موجود يعني. بعد عندنا additional heart sound. أهم شيء المحاضرة ال S1 وال S2 هذا أهم شيء.
بعدين نقول اكو اصوات ممكن تصير اسمها يعني اسمها الاس 3 واس 4. يعني اهم شيء الاس 1 والاس 2 هذني الاصوات الطبيعيه مال القلب. يقول اكو اصوات ممكن تصير عندنا، ممكن حالات جهد، حالات مرضيه، ايا كان. فشنو هذني الاصوات؟ هم حتى هم كاتبين in some cases additional sounds can be heard heard. In some cases additional sounds can be heard. يعني في بعض الحالات أصوات إضافية ممكن نسمعها أو يكون سماعها. عندنا الثيرد ساوند الاس 3 وعندنا الفورث ساوند اللي هو الاس 4. شنو هذا؟ الاس 3 كاتبين can be normal in young athletes. normal in young athletes. athletes يعني يقصدون بهم الناس أو الرياضيين. الأثليتس يعني الرياضيين، واليونغ اللي هو يكونوا شباب أو يكونون يعني صغار بالسن. فنورمال in young athletes يكون الصوت عندهم ممكن صوت ثالث يسمونه الثيرد ساوند. شنو هو هذا الصوت الثالث؟ شنو هو؟ الصوت الأول عرفناه إنه هو لوب والثاني دب، يعني لوب دب. أما الصوت الثالث هو يكون low pitched sound. low pitched يعني sound. شنو اللو pitched sound؟ يعني عبارة عن low شيء يعني قليل، يعني مو عالي. low pitched يعني شلون نفس صوت اللطخة، أو يعني هيك يعني صوت يعني مو واضح وصغير نفس اللطخة. ما أدري إذا فهمت شو معنى اللطخة، بس هو low pitched sound occurring just after S2. هذا يصير بعد الاس 2، يعني بعد الدب يصير عندنا اللو بيتشد ساوند، هذا اللي هو الاس 3 اللي هو قلنا يصير عادة طبيعي بالرياضيين الصغار. زين شنو هو هذا؟ يعني شنو السبب مالته؟ يعني عرفنا انه هو اللو بيتشد ساوند ويصير after S2 بعد الدب. كاتبين attributed to the rapid filling of dilated ventricle. يقول يعزى السبب مالته، كاتبين يعزى، ترجمة زينة ما شاء الله. attributed يعني السبب الرئيسي مالته to the rapid filling of dilated ventricle. يعني rapid filling الامتلاء السريع للdilated ventricle للبطين. البطين dilated يعني اللي يكون شنو نقول مسترخي. البطين بالخطوة يعني اللي احنا عرفنا شنو هو الاس 2. من الاس 2 شو وقت يصير؟ من السيميلونر ينغلق، يعني بعد ما الدم راح من البطينين راح للأذينين. ورا هذا العملية قلنا احنا نعرف انه الاس 3 يصير ورا الاس 2. يقول هاي العملية عبارة عن انه الديليتد فنتريكل يعني البطين اللي صار فارغ من الدم راح يصير برابid فيلينج، يعني راح يمتلئ بسرعة من جديد، بالدم. عرفت شلون يعني؟ راح يمتلئ بسرعة من جديد بالدم، فراح يصير عندنا هذا الصوت الثالث اللي هو الاس 3. can be heard in conditions like heart failure. ممكن أيضا بحالات الفشل القلب ممكن يصير عندنا هذا الصوت. الصوت الرابع شنو هو الصوت الرابع؟ low pitched sound. أيضا نفس الشيء low pitched sound لأنه هي أصوات إضافية، هاي additional sound يكون occurring just before S1. هيكون before S1، هذاك يكون after S2، هذا before S1. يعني الصوت الأول اللوب، قبل اللوب أكو عندنا low pitched sound، أكو عندنا صوت لطخة صغير يعني صوت غريب قبل اللوب. يعني الصوت الثالث بعد الدب والصوت الرابع قبل اللب. فما أدري حنكتبه، لا ما يستاهلن، بسيطات. فالlow pitched sound occurring just before S1 يقول هو يصير عندنا قبل S1. caused السبب مالته شنو هو السبب؟ strong atrial contraction pushing the blood into a ventricle. شنو معناتها؟ يقول السبب مالته هو strong atrial contraction، يعني الأذينين من راح ينقبضن بصورة قوية. لما احنا عرفنا انه الاس 1 لما هو ليش قال يصير قبل الاس 1؟ لما الاس 1 هو عبارة عن هاي البطينين، او عفوا هاي الاذينين وهاي البطينين. هنا ماكو هذا الاي في فال، هذا الاي في فال. هنا من راح ينغلق هذا بعد ما الدم انتقل من الاذينين للبطينين، من ينغلق هذا الصمام راح يصير عندنا الاس 1. هو قبل هذا، قبل الصمام يعني لا ينغلق، مو كان عندنا انقباض للبطينين. يقول هذا الانقباض إذا كان strong atrial contraction، إذا كان عالي
فراح يصير عندنا صوت قبل الأس1 اسمه الأس4، اللي هو عبارة عن انتقال الدم إلى الستيف فنتريكل، إلى البطينين بسرعة قوية يعني. فالحالات اللي نسمع بها heard in conditions like ventricular stiffness، إلى تصلب القلب أو تصلب البطينين اللي جوا يعني، أو عندنا hypertension ارتفاع الضغط. ممكن نسمع هذا الصوت الرابع اللي يصير هو قبل الصوت الأول. بعدين هناك additional details عن الهارت ساوند، عندنا معلومات إضافية عن الأصوات من القلب. The first heart sound يعني صوت القلب الأول occurs due to the closure of a valve after the artery have contracted and pushed the blood into the ventricle. عرفنا أن الصوت الأول هو يصير من ينغلق ال AV valve، اللي هو شو اختصار الانغلاق بعد ما الدم انتقل من الأتريا إلى البطينين الفنتريكل. يقول ال S2 هو عبارة عن انغلاق السيميلر نيرف فالف بعد ما البطين انقبض وضخ الدم إلى الشرايين. هالشي نعرفه يعني. هذا بالنسبة للمحاضرة الرابعة. المحاضرة الخامسة والأخيرة راح تصير عندنا ساعة ما شاء الله، اللي هي systemic circulation، يعني الدورة الجهازية. شنو systemic circulation؟ كم صفحة عندنا هنا؟ 4 صفحات. هي تقريبا نفس الكارديك سايكل اللي هي بالمحاضرة الثالثة، بس هنا يعني شوية تفاصيل بعد ما الدم راح الشرايين وكذا. يقول systemic circulation أو الدورة الدموية، نقدر نقول مكاتبين دورة جهازية. systemic circulation part of the circulatory system، هي جزء من الدورة أو من الجهاز الدوري مال اللي يشمل القلب والشرايين والأوردة. يقول هو جزء منها. carries oxygenated blood. هنا راح حكينا عن الاكسجينيتد والدي اوكسجينيتد، راح حكينا عن الدم المؤكسج والمو مؤكسج. بالمحاضرة الثالثة ما حكينا عن هذا الشيء، بس حكينا الدم منين ينتقل وين يروح بس. هنا راح نحكي عن الدم المؤكسج وانتقاله from the heart to the rest، أو من القلب إلى بقية أجزاء الجسم، وبعدين رجوع الدم الغير مؤكسج إلى القلب بشكل يعني مستمر. يعني القلب راح ينقل الدم المؤكسج اللي جاي من الأوردة الرئوية ينقلها للجسم، وراح يجي القلب أيضا يجي الدم الغير مؤكسج من الشرايين أو من الأوردة اللي هن سوبر فينا كافا وإلى آخره. فعندنا مجموعة من الخطوات للدورة الجهازية. شنو هي؟ خل نسويها يعني بشكل سريع حتى نخلص قبل ساعة. عندنا pumping oxygenated blood، ضخ الدم المؤكسج. distribution through arteries، اللي هو يعني توزيع هذا الدم خلال الشرايين. بعدين exchange of materials in capillaries، تبادل الغاز اللي يصير داخل الشعرات الدموية. بعدين collecting deoxygenated blood، بعدين نجمع الدم الغير مؤكسج ونرجعه إلى القلب. عندنا أولا ضخ الدم المؤكسج منين جاينا؟ يقول البلود leaves the left ventricle of the heart، الدم راح ينتقل من البطين الأيسر للقلب، وpumped through the aortic valve into the aorta. يقول من خلال aortic valve، من خلال الصمام اللي موجود داخل الأيورتا داخل الشريان الأبهر، راح ينتقل الدم ويضخ إلى الشريان الأبهر. تلاحظون بدأ من نهاية الكاردياك سايكل اللي هي بالمحاضرة الثالثة. فقال الدم غادر البطينين مال القلب وانتقل إلى الأيورتا. بعدين قال الدم راح ينتقل من الأيورتا اللي هي تتفرع ويصير عندنا small arteries. الأيورتا هو عبارة عن artery، فيقول راح يتفرع ويصير عندنا small artery. بعدين هاي الارتري راح تتفرع أيضا further branch، تصير عندنا arterioles. بعدين تصير عندنا capillaries اللي هي شعيرات دموية. هاي الشعيرات الدموية اللي تكون منتشرة بالتشيوز وبالأورجنز، تكون distributing the blood into tissues and organs. يقول ليش تتفرع بشكل هاي التفرعات صغيرة؟ يقول حتى تنقل الدم وتنشره بين كل أجزاء الجسم والأنسجة. بعدين عندنا الخطوة الثالثة مال تبادل المواد. يقول النيوترينز والأكسجين are exchanged between the blood and cells. يقول المغذيات والأكسجين راح يتم تبادلهم بين الدم وبين بين الخلايا. هسه احنا عندنا هذا الدم المؤكسج اللي موجود عندنا هسه، فيقول هذا راح يصير عندنا تبادل. الجازز are also exchanged. الأكسجين leave the blood. لما هذا الدم عندنا مؤكسج هسه احنا شايلين الدم جاينا من الأوردة، الجاية من الأوردة الرئوية، هذا راح يكون مؤكسج. فيقول الدم راح يغادر، الأكسجين راح يغادر الدم. وين يروح؟ يروح للأنسجة. والكربون ديوكسيد يدخل الدم، وثاني أكسيد الكربون راح يدخل الدم. فالدم ايش صار عندنا؟ غير مؤكسج.
فهذا الدم الغير مؤكسج اللي صار عندنا deoxygenated blood collected راح نجمعه هذا from the capillaries، نجمعه بالشعيرات الدموية into venules ونوديه للأوردة الصغيرة، وهاي الفينيولز راح تتجمع merge، راح تتجمع هاي الأوردة الصغيرة راح تتجمع وتصير عندنا أوردة أكبر. فوين راح يصير عندنا larger veins. فهاي larger veins ايش راح تسوي لنا؟ deoxygenated blood هذا الدم الغير مؤكسج اللي جمعته الأوردة الكبيرة carried through the large veins راح ينحمل من خلال هاي الأوردة الكبيرة، مثل عندنا superior inferior vena cava superior inferior vena cava اللي هي صارت بالجهة يعني بالجهة التشريحية اللي احنا نشوفها بالصورة من القلب، صارت بالجهة اليسرى من الأعلى والأسفل. فيقول هذني الأوردة الكبيرة اللي قلنا تجمعا وأخذنا الدم الما بي أكسجين راح يتجمعا ويجمعنا، والدم راح يروح إلى الأذين الأيمن للقلب وراح يرجعنا للقلب. تلاحظون يعني هاي الخطوات. فتقريبا هسه هو ايش قال؟ لحظة اكو رسم، لا ما اكو رسم. فبس هو يعني ايش قال قبل شوية؟ يعني قال هذا قال الدم هنا مو اجانا منا الدم من الاذينين، الدم بعدين راح للبطينين، بعدين البطينين ضخن للايورتا، بعدين الايورتا ودالي الجسم، وهذا الجسم بشرايين، الشرايين تفرعن، التفرعات صارت عندنا كابيلاري، هاي الكابيلاري راحت لكل الأنسجة وكل الأعضاء، بعدين الدم راح من الأكسجين فالدم صار غير مؤكسج، شوفوا صار باللون الأزرق. هذا الدم الغير مؤكسج وين راح يروح الأوردة الصغيرة. هاي الأوردة الصغيرة ايش بيها؟ راح تتجمع الأوردة الصغيرة هذه تتجمع وصار عندنا أوردة كبيرة. هاي الأوردة الكبيرة مثلا شنو عندنا؟ مثلا عندنا هذه اللي هي الانفيريور، وهاي عندنا السوبيريور فينا كافا. هذا السوبيريور والانفيريور فينا كافا راح يجيب لنا الدم الغير مؤكسج وين يودلنا بالرايت اتريوم، بالرايت اتريوم، مو من هنا، راح يودلنا للرايت اتريوم اللي هو هذا اللي هو الاذين الايمن. تلاحظون الخطوات يعني شلون صارت. فبعدين هنا عندنا الكي كومبوننتس، يعني خلصت المحاضرة. قال انه الكي كومبوننتس يعني مجموعة يعني شغلات اخذناها، فراح يعطينا التعريف مالتهن. قال اول شيء الايورتا. شنو هو الشريان الابهر؟ هو الشريان الرئيسي main artery يحمل لنا الدم المؤكسج carries oxygenated blood from the heart من القلب الى الجسم to the body. الكابيلاريز شنو هي؟ شعرات دموية، هي عبارة عن أوعية دموية صغيرة small vessels تبادل لنا الدم exchange materials between the blood بين الدم والأنسجة and tissues. الفينز الأوردة شنو هي؟ هي عبارة عن أوعية دموية vessels carry تحمل لنا deoxygenated blood، قلنا إنه هي راح تحمل لنا الدم الغير مؤكسج وراح تتجمع وتصير large veins، عرفناها بالخطوات. فراح تجمع لنا الدم الغير مؤكسج من الأنسجة وين توديه؟ ترجع للقلب back to the heart. الفينوس فالف شنو هي؟ الصمامات الوريدية، هي عبارة عن prevent backflow of blood، يعني من اسم أي صمام يمنع لك رجوع الدم، أي صمام prevent backflow of blood ensure it moves in one direction، راح تتأكد إنه يمشي باتجاه واحد، بما إنه هي ما تخليه يرجع لي ورا فأكيد يعني تخليه يروح ب one direction في اتجاه واحد إلى القلب، لأن الأوردة تروح للقلب. عندنا clinical significance، عندنا مجموعة يعني شغلات تشخيصية اللي هي blood pressure عن ضغط الدم، و vascular disease أمراض الأوعية الدموية. ضغط الدم measured as systole and diastole blood pressure، يعني نقيس الضغط مع الدم خلال systole diastole. فبدور مهم plays a crucial role in ensuring proper blood flow to tissues. يقول يعني نتأكد من خلال إنه blood flow جريان مع الدم يكون طبيعي proper. عندنا الأمراض مع الأوعية الدموية such as atherosclerosis مثل تصلب الشرايين، buildup of fats on arterial walls. يقول تصلب الشرايين هو عبارة عن buildup يعني تجمع أو تكلس الفاتس الدهون على الارتريال وولز على الشرايين أو الأوعية الجدران مال الشرايين. يعني فراح يصير عندنا شنو؟ hindering blood flow، راح تدفق الدم يكون غير سليم. blood clots اللي هي جلطات can lead to vessel blockage، بما أنها هي جلطات فراح تسد لنا الأوعية الدموية وراح تمنع عندنا التدفق مع الدم بصورة صحيحة. بعد عندنا الفيتال functions، شنو هي الوظائف الحيوية من هذا الجهاز؟ supplying oxygen and nutrients to cells، راح نتأكد من خلاله أن الأكسجين والمغذيات راح تذهب إلى الخلايا بصورة صحيحة. و removing waste products and carbon dioxide، فراح نزيل الفضلات وراح نزيل ثاني أكسيد الكربون اللي احنا راح نجمعه هذا ونوديه بالدم ونوديه من خلال الأوردة اللي هي راح تكبر وتسوي ميرج، بعدين راح ترجع إلى القلب ونأكسجها بعدين نوديها إلى الرئتين وهكذا.
هاي بالنسبة لي المحاضرات ال5. رابط مال هاي المحاضرات الحين خلصناها قبل ساعة. رابط مال هاي المحاضرات بالوصف مال الفيديو. شكرا للمشاهدة. Thanks for watching.